الكرش في رمضان المشكلة اللي بتواجه ناس كتير جدا، وبدل ما ينزل وزنهم مع الصيام يلاقوا نفسهم البطن زادت واتملت دهون كده، وده بيحصل بسبب كام غلطة كلنا بنقع فيها بدون ما نحس. واللي بيخلي جسمك يخزن دهون اكتر خصوصا في منطقة البطن. اول حاجة لازم تفهم ان الكرش مش بس شكله وحش، لكنه اخطر انواع الدهون على صحتك، لانه بيحوط الاعضاء الداخلية، وده معناه مشاكل في الحرق، مقاومة انسولين، ودهون على الكبد. وده اللي بيخليك تحس انك دايما مرهق ومش قادر تتحرك بسهولة. لكن الخبر الحلو بقى هو التخلص من الكرش في رمضان ممكن جدا، بس محتاج انك تغير شوية عادات بسيطة، والنتيجة هتشوفها بنفسك. النهاردة هقولك ازاي تتخلص من الكرش بسرعة في رمضان بخطوات واضحة بدون حرمان وبدون تعب زايد كمان، واضمن لك انك لو التزمت بيها هتشوف الفرق بعد اول اسبوع. يلا بينا نبدأ. اول نقطة معانا، الفطار مش سباق. كل بهدوء وما تنفخش بطنك. اكبر غلطة بتعملها بعد الاذان انك بتقعد تاكل بسرعة كأنك في مسابقة كده، مين يخلص الاكل الاول. جسمك طول اليوم كان في حالة صيام وجهازك الهضمي كان مرتاح، وفجأة بتقوم نازل بكل انواع الاكل اللي عندك في وقت قصير جدا، وده اللي بيعمل مشكلتين كبار. اول مشكلة، معدتك بتتمدد بسرعة بسبب الكمية الكبيرة، فبتحس ان بطنك منفوخة كده ومتضايق، وبعدها تلاقي نفسك كسلان ومش قادر تتحرك. تاني مشكلة، سكر الدم بيزيد فجأة بسبب الأكل السريع وبعدها بينخفض بسرعة، وده اللي بيخليك تحس بالجوع تاني بعد وقت قصير حتى لو كنت واكل كتير. الحل بسيط جدا بس لازم تطبقه. أول حاجة، ابدأ بتمرين أو 3 مع كوباية مية، واستنى من 5 ل10 دقايق قبل ما تكمل علشان معدتك تبدأ تشتغل بهدوء. تاني حاجة، بعدها خد طبق شوربة دافية عشان يهيئ معدتك للأكل. 3، لما تيجي تاكل خد وقتك في المضغ وجرب إنك تسيب المعلقة كده أو الشوكة بين كل لقمة والتانية. 4، لو حسيت بالشبع قوم فورا حتى لو الأكل كان قدامك، لأن المخ بياخد 20 دقيقة على ما يحس بالشبع، فلو كلت بسرعة هتحس إنك جعان أكتر من الطبيعي. جرب تطبق الطريقة دي وهتلاحظ فرق كبير. بعد أول يوم بطنك هتبقى أخف، هتحس بطاقة أعلى، ومش هتحتاج تاكل كميات كبيرة علشان تشبع. تاني نقطة، ابعد عن السكريات والعصائر الصناعية، العدو الأول للكرش. لو بتسأل ليه الكرش بيزيد في رمضان، فالسبب الأول والأخطر هو السكريات والعصائر الصناعية اللي أغلب الناس بتشربها بعد الفطار. ليه بقى؟ لأن الجسم في الصيام بيكون محتاج طاقة، ولما تدخل عليه كمية سكر كبيرة فجأة كده بيفرز الأنسولين بكمية ضخمة، وده بيخزن السكر على شكل دهون في البطن. فالمشكلة ان العصاير اللي انت فاكرها صحية زي التمر الهندي والسوبيا والكركديه وقمر الدين بتكون مليانة سكر مضاف، وبدل ما تفيدك بتسبب ارتفاع سريع كده في سكر الدم، وبعدها انخفاض مفاجئ يخليك تحس بجوع رهيب، فتلاقي نفسك بتاكل اكتر وكرشك بيكبر يوم بعد يوم. طيب والحل؟ لو نفسك في حاجة مسكرة كل الفاكهة الطبيعية بدل العصاير، لأنها بتديك السكر مع الألياف اللي بتبطئ امتصاصه وبتخليك تشبع. بعد كده اشرب مية بدل العصاير، ولو عايز يعني طعم اعمل مية منكهة طبيعية زي انك تضيف شرايح ليمون او نعناع. لو بتحب بقى التمر خد 3 تمرات بس، لانهم كفاية جدا لتعويض الجسم بدون تخزين دهون. لو هتشرب عصير اعمله في البيت بدون سكر او بسكر دايت صحي. خد بالك اي سكريات زايدة عن احتياج جسمك يعني بيحولها فورا لدهون في بطنك. فلو عايز تودع الكرش ودع العصائر الصناعية والسكريات الكتير وهتشوف الفرق بنفسك. تالت نقطة، السحور الذكي مفتاح بطن مشدودة. لو بتصحى في نص اليوم كده وبتحس بجوع رهيب، أو بتصحى الصبح وبطنك منفوخة، فالمشكلة في السحور اللي بتاكله. الناس فاكرة إن السحور لازم يكون مليان عيش بطاطس وحاجات تقيلة علشان يشبع،
لكن ايه الحقيقة اللي ما تعرفهاش؟ ان نوع الاكل اهم من كميته زي ما قلنا في الفيديو اللي فات. ولو اخترت غلط هيبقى عندك كرش وانت مش واخد بالك. ايه الغلط طيب اللي بيعمل الكرش؟ تعال اقولك. الخبز او العيش الابيض والفينو بيرفع السكر فجأة كده وبعدها ينزل بسرعة، فتلاقي نفسك جعان تاني الصبح. تاني حاجة المخللات والأكل المالح بتسبب احتباس مية في الجسم، وده بيخليك تحس إنك منفوخ وتعبان. تلاتة، الأكلات الدسمة والمقلية بتخلي الهضم بطيء وتحس بكسل كده وتقل أول ما تصحى. طيب إيه السحور الذكي اللي يخليك تشبع وتحافظ على بطنك مشدودة؟ اول حاجه بروتين صحي زي البيض، الزبادي اليوناني او الفول بزيت زيتون لانهم بيحسسوك بالشبع لفتره اطول. تاني حاجه مصدر دهون صحيه زي اللوز او زبده الفول السوداني ب... بيدوا كده طاقه من غير ما يخزنوا دهون في البطن. تلاتة، الياف طبيعيه زي الشوفان او خيار وخس لانهم بيبطئوا امتصاص الاكل وبيقللوا الاحساس بالجوع. أربعة، مية كفاية. اشرب مية كويس قبل السحور لأن الجفاف بيخليك تحس بجوع كده وهمي طول النهار. فالقاعدة الذهبية اللي أنا عايزك تعرفها: كل أكل متوازن فيه بروتين، دهون صحية وألياف، وابعد عن السكريات والنشويات السريعة، وهتلاقي نفسك صايم مرتاح وبطنك مشدودة من غير أي انتفاخ. رابع نقطة: الرياضة السهلة اللي تشد بطنك في رمضان. ناس كتير بتكسل تلعب رياضة في رمضان وبتفكر ان التمارين محتاجة بقى جيم او مجهود كبير، لكن ايه الحقيقة؟ انك تقدر تشد بطنك وتحرق الدهون بتمارين بسيطة في البيت ومن غير ما تبوظ صيامك. طيب امتى تلعب رياضة في رمضان؟ قبل الفطار بساعة لو عايز تحرق دهون بسرعة لان الجسم بيستخدم الدهون كمصدر طاقة. بعد التراويح بساعتين لو عايز تلعب بتركيز من غير ما تحس بتعب. طيب امتى بقى ايه التمارين اللي هتشد اصلا بطنك بسهوله؟ البلانك 30 ثانيه في 30 ثانيه في 3 مرات، ده تمرين سحري حرفيا بيشد عضلات بطنك وظهرك في نفس الوقت. كل اللي عليك انك تنزل على كوعك وتشد جسمك يكون مستقيم. تاني تمرين الكرانش 15 عدة في 3 مجموعات. نام على ظهرك، اتني رجلك وارفع جسمك لفوق ببطء. التمرين ده بيشد عضلات البطن العلوية بسرعة. تالت تمرين الليج رايز، عايزك تعمله 12 عدة في 3 مجموعات. نام على ظهرك وارفع رجلك لفوق ببطء ونزلها تاني من غير ما تلمس الأرض. التمرين ده بيستهدف أسفل البطن. رابع تمرين تمرين الدراجة البايك الكرانش، عايزك بقى ده تمرين تعمله 20 عدة يمين وشمال في 3 مجموعات. ده من أقوى التمارين للبطن الجانبية. حرك رجلك زي كأنك بتركب عجلة كده، والمس كوعك العكس مع ركبتك. القاعدة الذهبية بقى اللي عايزك تعرفها: انك لو لعبت التمارين دي يوميا في 10 دقايق بس هتحس بفرق كبير جدا في شكل بطنك قبل ما رمضان يخلص، والكرش هيبدأ يختفي تدريجيا. خامس نقطة: المية أهم من الأكل. السر اللي هيخليك تخس في رمضان: الناس في رمضان بتركز على الأكل وتنسى أهم حاجة وهي المية. لو جسمك مش واخد كفايته من المية معدل الحرق هيقل وهتحس بقى بتعب وجوع كاذب كده وانتفاخ، وكل ده هيبوظ أي محاولة لخسارة الوزن. طيب ليه المية أهم من الأكل؟ بتزود معدل الحرق. لو جسمك مترطب كويس الحرق بيشتغل بكفاءة وبيساعدك تخسر دهون أسرع. تاني حاجة بتقلل الجوع الكاذب، بمعنى ساعات بتحس انك جعان لكن الحقيقة ان جسمك بيكون محتاج مية مش اكل. تلاتة، بتمنع الانتفاخ والامساك. قلة المية بتسبب لك مشاكل في الهضم وده بيخليك كده تحس ان بطنك منفوخة طول الوقت. أربعة، بتحسن أدائك في الصيام. لو جسمك مترطب من الفطار للسحور هتحس بطاقة أكتر وهتقلل الدوخة والتعب أثناء النهار. طيب إزاي تشرب مية صح في رمضان؟ ابدأ الفطار بكوباية مية كده قبل ما تاكل أي حاجة لأن ده بيساعد جسمك على إنه يستقبل الأكل بشكل أفضل. تاني حاجة اشرب من 8 ل 10 كوبايات مية يوميا متوزعين بقى بين الفطار والسحور. تلاتة، ابعد عن العصاير المحلاة والمشروبات الغازية لأنها بتسبب جفاف وبتزود الإحساس بالعطش. أربعة،
كل أكلات غنية بالمية زي الخيار، الخس، البطيخ والزبادي علشان تحافظ على الترطيب. 5. ما تشربش كمية كبيرة مرة واحدة، لأن ده بيخلي الجسم يطرد المية بسرعة من غير ما يستفيد منها. القاعدة الذهبية بقى اللي معانا إنك تهتم بالمية زي اهتمامك بالأكل كده، لأنها المفتاح الحقيقي لحرق الدهون والشعور بالطاقة طول اليوم. نقطة رقم 6. تجنب الأكل قبل النوم مباشرة، المفتاح لخسارة الوزن في رمضان، وعايزك تركز في النقطة دي كويس جدا لأنها مهمة. كتير مننا بعد السحور أو وجبة بعد التراويح كده بيحس بتقل وكسل ويفكر ينام على طول، ودي غلطة كبيرة جدا. الأكل قبل النوم مباشرة هو أسرع طريق للكرش، التخمة وسوء الهضم. طيب ليه الأكل قبل النوم غلط؟ تعال أقولك. أول حاجة بيبوظ الحرق، لما تنام بعد الأكل جسمك ما بيستهلكش الطاقة وبيخزن الأكل ده كدهون، وده مع الوقت بيخلي الكرش يظهر. تاني حاجة بيسبب حموضة وارتجاع. المعدة لما تكون مليانة وانت نايم الحمض بيطلع للمريء، وده بيخليك تحس بحرقان كده في صدرك ووزنك. 3. بيسبب انتفاخ وتقل في البطن. الاكل قبل النوم بيبطئ الهضم، وده بيخليك تقوم الصبح كده حاسس ان بطنك منفوخة ومش مرتاح. 4. بيقلل جودة النوم. جسمك بدل ما يركز على الراحة بيكون مشغول كل همه بانه يهضم الاكل، وده بيخليك تصحى مرهق. طيب ايه الحل؟ ببساطة خد اخر وجبة قبل النوم بساعتين على الاقل علشان جسمك يلحق يهضم الاكل. تاني حاجة لو جعان قبل النوم كل حاجة خفيفة كده زي زبادي، خيار او حفنة من المكسرات بدل وجبة تقيلة. 3. ابعد عن الحلويات والنشويات بالليل، لانها بتتخزن اسرع كدهون لما تكون في حالة راحة. 4. اشرب مية بدل الاكل. احيانا العطش بيتحول لجوع كاذب كده، فجرب تشرب كوباية مية وهتشوف الفرق. القاعدة الذهبية: ما تنامش ومعدتك مليانة، خفف اكلك قبل النوم وهتحس ان بطنك مشدودة ومريحة اكتر مع الوقت. 7 نقطة: نوعية الدهون اللي بتاكلها. الفرق بين التخسيس وزيادة الكرش في رمضان. الناس فاكرة ان اي دهون بتساوي كرش، وده اكبر غلط ممكن تصدقه. جسمك محتاج دهون، بس النوع الصح هو اللي بيفرق بين جسم رشيق وجسم بقى مليان دهون متخزنة. ليه نوع الدهون مهمة؟ الدهون الضارة المتحولة والمشبعة الزايدة موجودة في الاكل المقلي، الحلويات الشرقية والسمنة المهدرجة والوجبات السريعة بتزود نسبة الدهون في الجسم وبتتخزن بسرعة في الكرش، وبتسبب لك مشاكل بقى في القلب، الكوليسترول، وبتبطل الحرق تماما. الدهون الصحية بقى الغير مشبعة موجودة في زيت الزيتون، الافوكادو، المكسرات والاسماك الدهنية زي السلمون والتونة. بتساعد في رفع الحرق وبتقلل الالتهابات وبتمد الجسم بالطاقة بدون ما تخزن دهون زيادة. بتحسسك بقى بالشبع لفترة أطول وبتقلل الرغبة في الحلويات والسكريات. طيب إزاي تختار الدهون الصح في رمضان؟ تعال أقولك. استخدم زيت الزيتون بدل السمنة والزيوت المهدرجة. كل حفنة من المكسرات بدل الحلويات بعد الفطار. اعتمد على الأسماك بدل اللحوم الدسمة مرتين في الأسبوع. قلل القلي واعمل الأكل المشوي أو على بخار علشان تتجنب الدهون الضارة. القاعدة الذهبية: الدهون مش العدو، المهم تختار النوع الصح وتشوف فرق بقى في حرق الدهون وشكل جسمك في رمضان. 8 واخر نقطة: النوم الكفاية، السر اللي محدش بيقولك عليه لخسارة الوزن في رمضان، ودي نقطة مهمة جدا جدا. ناس كتير مركزة في الدايت والرياضة بس ناسيين اهم حاجة من دول كلهم، وهي النوم. ايوه، لو مش بتنام كويس مستحيل تخس حتى لو بتاكل اكل صحي وبتلعب كمان رياضة. ليه؟ النوم الكفاية مهم. قلة النوم بتبطل الحرق. الجسم بيحتاج ينام كويس علشان يحرق الدهون بكفاءة، فلو مش بتاخد كفايتك الحرق بيقل بنسبة كبيرة جدا. تاني حاجة بتزود هرمون الجوع. النوم القليل بيخلي الجسم يفرز هرمون الجريلين اللي بيزود الشهية، فبتصحى الصبح بقى جعان بطريقة مش طبيعية.
3 بتقلل طاقتك في اليوم. لو مش نايم كويس هتحس بتعب وإرهاق وهتكسل تعمل أي نشاط، وده هيخليك تخزن سعرات أكتر. 4 بتخلي الجسم يخزن دهون أكتر. قلة النوم بترفع هرمون الكورتيزول اللي بيخلي الجسم يخزن الدهون، خصوصا في منطقة الكرش. طيب ببساطة ازاي تنظم نومك في رمضان؟ نام على الأقل من 6 ل 7 ساعات يوميا، حتى لو على مرحلتين بعد التراويح وقبل الفجر. تاني حاجة، ابعد عن الكافيين بعد الفطار، القهوة والشاي ساعات بتبوظ النوم. 3 حاول يكون آخر أكلك قبل النوم بساعتين علشان معدتك تكون مرتاحة. 4 خد قيلولة 20 دقيقة الصبح لو حسيت بإرهاق، بس ما تزودش علشان ما تأثرش على نومك بالليل. 5 بقى وآخر حاجة، قلل الإضاءة والموبايل قبل النوم، لأن زي ما احنا عارفين النور الأزرق بيقلل إفراز الميلاتونين وبيخليك مش عارف تنام. القاعدة الذهبية بقى، نومك الصح بيساوي حرق أسرع، شهية متحكمة، وطاقة أعلى طول اليوم، فما تستهونش بيه. لو ركزت في كل النقاط اللي اتكلمنا عنها النهاردة هتلاقي ان الموضوع مش معجزة صدقني ولا حرمان، بالعكس بمجرد ما تبدأ تاخد بالك من أكلك وتنظم نومك وتشرب مية كفاية وتتحرك حتى لو بحاجة بسيطة، هتحس بفرق كبير جدا في جسمك. مش بس بقى الكرش هيقل، لا هتحس انك انشط اقوى وبتصوم من غير ما تحس بالجوع اللي كان بيهدك كل يوم. الفكرة كلها بتتمحور في العادات الصغيرة اللي بتعملها يوميا، مش في يوم ولا يومين. لو كل يوم خدت كده خطوة بسيطة، حتى لو مجرد انك بطلت العصاير المصنعة، لو نمت بدري شوية، النتيجة هتظهر معاك اسرع مما تتخيل. وفي الاخر رمضان مش بس شهر صيام عن الاكل والشرب، هو فرصة انك تبدأ حياة جديدة، تعيش بجسم صحي، بطاقة احسن، وبراحة نفسية اكبر. ما تفوتش الفرصة دي، لان رمضان مش هيفضل معاك، بس اللي هتعمله فيه هو اللي هيفضل معاك، فاختار صح. لو الفيديو عجبك بقى يا بطل اعمل لايك، وما تنساش تشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش، نورني بزرار الاشتراك، وفعل زرار الجرس ما تنساش عشان يوصلك كل جديد.